السلام عليكم يا شباب، ازيكم؟ عاملين ايه؟ رمضان كريم، كل سنه وانتم طيبين. النهارده ان شاء الله هتكلم تتمرن قبل الفطار ولا بعد الفطار، وايه هي الغلطات اللي ممكن تعملها. يلا بينا. مبدئيا يا شباب انا هتكلم على الغلطات اللي الناس بتعملها قبل الفطار والحاجات اللي انا بسمع عنها. يعني مثلا بيجي لي لعيبه يقول لي يا كابتن انا هبتدي اتمرن في رمضان من الساعه 11 الصبح، وهنزل اموت نفسي بدني، وهنزل اجري كتير عشان طبعا ده بيرفع من عنصر التحمل وده بيقويني جدا، وهخرج من فتره رمضان واقف على رجلي كويس قوي بسبب التدريبات البدني وانا صايم. طبعا بسمع كلام غريب اللي هو العرق اللي انت بتعرقه وانت صايم دي سموم بتخرج من جسمك ومش عارف ايه. طبعا الكلام اللي فات ده كله غلط. تمرينك اثناء الصيام ده خطر جدا طبعا، ممكن يسبب لك يعني امراض كتيره، ممكن يجيب لك جفاف، ممكن يجيب لك هبوط حاد، ممكن اصلا تدريبك في الشمس الجامده قوي دي وانت جسمك ما فيهوش ميه يجيب لك ضربه شمس. الكلام ده كله غلط. ان انت طبعا اثناء التدريب البدني او عموما اي تمرين، حتى تمرين جيم، تمرين كوره، ماتش، اي حاجه، انت عمال تفقد في سوائل اللي هو العرق ده، فانت محتاج تعوضها بسوائل، ان طبعا الميه بتجدد النشاط تاني. فانت معنى ان انت تتمرن في الشمس تدريبات لياقه بدنيه او تمرينات عموما في الشمس وانت جسمك ما فيهوش ميه في عز الحر ده، يعني مثلا لو قلت لك في الشتاء اقول لك تمام ماشي مفيش مشكله، لكن كمان في الصيام في ساعه الحر الشديد والشمس ودرجه حراره عاليه، فكل ده طبعا بيخليك تعطش بسرعه، كل ده ياثر على جسمك، ممكن يجيب لك جفاف، ممكن يجيب لك هبوط. طبعا الكلام ده تحت تجربه شخصيه، ان انا قبل كده اتمرنت في الصيام تدريبات لياقه بدنيه كانت الساعه 1 الظهر، وبعديها اتنقلت على المستشفى واتعلق لي محاليل وجالي جفاف وضربه شمس واتبهدلت طبعا. فطبعا ما ينفعش تتمرن تدريبات لياقه بدنيه قبل الفطار نهائي. خلي تمرينك اللياقه، اعمل بص اعمل في نفسك اللي انت عايزه بعد الفطار. بعد الفطار بساعتين كده، ساعتين ونص، انزل اتمرن بدني، اعمل اللي انت عايزه، بس اهم حاجه يكون جسمك فيه كل العناصر الغذائيه اللي هو عايزها، فيها كربوهيدرات، في بروتين، في سوائل جنبك عشان تعرف تعوض السوائل، وكمان الميه بتجدد النشاط اثناء التمرين، فانت محتاج ميه طبعا جنب التمرين بتاعك. فانت دلوقتي صايم فمش هينفع تشرب ميه، فطبعا الكلام ده ممكن يضرك جدا. طب دلوقتي تنصحني بإيه يا كوتش؟ اتمرن قبل الفطار ولا بعد الفطار؟ يعني انا دلوقتي لو هتتمرن قبل الفطار ابعد بعد تام عن تدريبات اللياقه البدنيه، الحاجات اللي فيها اطوال، سبرنتات، الكلام ده كله، واشتغل شغل كوره بس، اشتغل شوتنج على الجون، دريبلينج، الكلام ده كله طبعا. وخلي تمرينك ما يكونش الساعه 1 الظهر و2 الظهر، ولا ناس بتقول لي بتمرن 10 الصبح والكلام ده. خلي تمرينك قبل الفطار بساعه بساعتين، بحيث ان انت مثلا تخلص تمرينك تطلع على طول على الفطار، يعني تفطر وتشرب ميه على طول. لكن طبعا يعني ما تتمرنش جامد قبل الفطار. خلي تمرينك دايما ساعة، ما يتعداش الساعة، عشان أكتر من كده طبعا هيبقى فيه مجهود بدني عالي زيادة، وأنت جسمك برضو قلنا ما يكونش فيه سوائل، فأنت محتاج الكلام ده. فطبعا عشان ما تأذيش نفسك فخلي تمرينك قبل الفطار، قبليه بساعة أو بساعتين. بعد الفطار اعمل اللي أنت عايزه. لو ناقصك أي حاجة اكتب في الكومنتس، أي حاجة تخص لعيب الكورة برد على كل الناس. سلام.